الأستاذ حقنا طلب إن إحنا نكتب موضوع عن فوائد الوحدة اليمنية. فوائد الوحدة اليمنية؟ أيوه. طيب يا ابني الله يحفظك، هذا خريطة فلسطين. ايش دخل الوحدة اليمنية في خريطة فلسطين يا علاء؟ أنا أفهمك يا أبا. أصلاً الوحدة اليمنية خطوة أولى للوحدة العربية. الله أيوه. والوحدة العربية خطوة أولى للوحدة الإسلامية. سلام. والوحدة الإسلامية الطريقة الوحيدة لتحرير فلسطين. ما شاء الله ما شاء الله. الحين دريت يا أبا ليش رسمت خريطة فلسطين؟ أكيد دريت، كيف ما دريت؟ الوحدة ما قدرتش أحفظها أنا ما شاء الله عليك. بس يا أبا أشتي منك حاجة. خير. ايش تكتب لي عبارة مؤثرة بخطك الحالي. عنوان أيوه عنوان الخريطة. ايش أكتب لك بالضبط؟ أي حاجة. خلاص عاد أكتب لك عشق المسلم أرض فلسطين. تمام؟ ما هو يا أبا؟ أنا قلت حاجة غلط يا خلق الله. عشق المسلم أرض فلسطين. اسمع يا أبا، بدل ما نجامل أنفسنا نغير بدل عشق نسي المسلم أرض فلسطين. نسي المسلم أرض فلسطين. أيوه. معك حق، ليش تجامل أنفسنا؟ نسيناها فعلا. طيب أنا عاد أكتب لك الجملة هذا لكن بشرط. إيش؟ تعرف الجملة هذه تقدر؟ أيوه. نسي فعل مبني فوق جدار الذل والتهميش. الله، هذا نحو جديد يا ابني. والفاعل؟ والفاعل مستتر في بني صهيون. اسلم. والمسلم؟ المسلم مفعول، عفوا يا أبا، مقبول في محكمة التفتيش. ما شاء الله عليك ما شاء الله عليك. طيب وأرض فلسطين؟ ظرف مكان مجرور، عفوا يا أبا، مذبوح منذ سنين. ما شاء الله، شكلك يا ابني عاد سيبويه، عاد ألف نحو جديد. ما شاء الله عليك. لكن يا ابني خربت قواعد النحو. عفوا يا أبا، فسؤالك حرك أشجاني، ألهب وجداني، فسؤالك نار تحرقني وتهز كياني وتحطم صمتي. الله يحفظك يا ابني.